شو كانت عم تقول؟ ولا شي. تفضلي اشربي العصير البارد. راجا؟ مرحبا. أهلين لافي، كيفك؟ منيح. طالع كتير حلو اليوم. شكرا. استني، لوين رايحة؟ رح يبلشوا المراسم بعد شوي. راجا بيكون زوجي أنا، وأنا اللي بحكي معه، مو هديك الساحرة. أنا رايحة أشوفه. لا خلص استني. صحيح راجا، أنت عبيت طلب الفحص مشان الفصل الثاني؟ لا؟ ليش طيب؟ لك هذا زوجي أنا، ما رح تحكي معه ولا حتى غيرك كمان، ما حدا غيري رح يحكي معه، بس أنا بحكي، فهمتي؟ صح؟ راني. نعم. شو عم تحكي أنت؟ شو كأنه جنتي؟ هي جنت عن جد يا راجا. شو صاير لهلا؟ شو؟ روحي لافي. شو راجا؟ شو؟ شو صاير لهيك؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.